السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم خوتي الجزائريين والجزائريات. السلام على خاوتنا السوريين الأحرار والتونسيين الأحرار والمصريين الأحرار وكل حر في هذا العالم العربي. اليوم جيتكم بهذا الفيديو جديد، المقطع الجديد هذا، لأني جايب لكم معايا مفاجأة رايحين نهجموا عليها اليوم في إطار الرد على قرية قطر الواقعة في قاعدة العديد، لأنه كاين كثير ناس يغلطوا يحسبوا غالطين، يحسبوا أنه العديد واقعة في قطر، لكن في الحقيقة هي قاعدة اسمها قطر، قرية قطر تقع في قاعدة العديد. المهم المفاجأة هي راح نشوفوا المفاجأة وتفرحوا اليوم. اليوم عندكم هجوم مليح أحسن من الهجوم على الخنزيرة، على الصفحة تاع الخنزيرة. شوفوا هذا، شوفوا باش نتفاهموا، الفكرة جات من عند صديقي اللي راني نسلم عليه، عصام. عصام ما نذكرش الاسم كامل، عصام هذا هو اللي اعطاني الفكرة وانا رحت حوست منه، ومش راح نسكت. قلت لكم في المقطع اللي فات مش راح نسكت عليهم ومش راح نحبس، لانهم هما هجموا علينا وهما اللي سفكوا الدم السوري والدم الليبي ووصلوا هما اللي عملوا وش عملوا في مصر وفي تونس. اليوم نوريكم احنا كيفاش. احنا اليوم نحوسوا عليكم، احنا حابينكم انتم ياك القطريين يا المرخص. اي هاي وين الاسمع هذا الديوث ولد الامير تاع قطر، هاو يضحك، هاو يضحك. دوك اليوم نوريك كيفاش تضحك، اليوم نوروك الضحك كيفاش داير. سمعت يا الديوث يا ولد الديوث. هذه الصفحة اليوم نهجموا عليها ان شاء الله في الليل، اللي توصل عنده الساعة 10 في الليل يدخل لهذه الصفحة. هاي هذا ابوه الكلب ولد الكلب اللي ابنه كلب. هذا هاو ندخلوا اليوم نهجموا عليها. هي في الاول ما نقدروش نديروا عليها تبليغات لانه اصلا سكان قطر هاي وين 359 نسمه فقط اللي هم ساكنين في هذه القرية هنا. سمعتني، لازم نهجموا على لازم نكتبوا لهم قبل، بعد ساعتين او 3 ساعات تحبوا نبلغوا عليها نغلقوها. حتى انا عارف انه الفيسبوك مش راح يغلقها لانه بن عمهم يهودي خنزير، سمعت، لانه خنزير هذاك تاع الفيسبوك مش راح يغلقها. المهم احنا رايحين هنا نهجموا هنا. الحاجة الثانية لكل قوات الهاكر الجزائري ولا سوري ولا المهم اي انسان هاكر في العالم العربي يدخل هذا الموقع تاعهم، قرية قطر الواقعة هاي الديوان العديدي. سمعتني، هنا Team DZ، مافيا DZ، كلكم روحوا هنايا. هذا ركزوا لنا عليه مليح، الحقوق محفوظة. دوك نوروك هاو كاتب هنا الحقوق المحفوظة، دوك نوروك الحفظ كي داير. وهنا سعادته رئيس مانيش عارف شنو هذا، بنو الديوث. وهنا رقم الهاتف. انا مجنون، انا راح نكلمه في التليفون ولا راح نبعث له فاكس، نبعث له 1000 فاكس معليش نخسر، ونبعث له ايميلات. المهم هذه هي المهمة اليوم. الكل الشرفاء اللي حابين يساهموا في الضربة هذه اليوم ان شاء الله بربي. المهم راح نقول لك كلمة يا امير قطر يا الديوث، والله نخرجوا لك قلبك احنا الجزائريين، سمعتني، وننتقموا منك ياك الديوث اللي تحكم فيك مرتك، حتى تكون راجل مع الرجال يا اللي بيع بلادك قاعدة العديد ورافع ايدك، رافع ايدك يا الخنزير البرميل. يا سبحان الله الزمان اللي رانا فيه هذا زمان يلقلك الكف، انت الكف على الوجه، انت تنوض بالكف وترقد بالكف يا واحد الديوث. هيا يا جماعة راني مسلم عليكم كاع، مسلم على كل الأحرار. نتلاقاو العشية إن شاء الله نهجموا على هذو الكلاب هذا، راح نربوهم، رايحين نربوهم. هما الأحرار كاينين كثير، برك أنه ولاد الحرام ولاد الكلب، لأنهم ما يخجلوش، لأنهم شياطين، هما اللي راهم باينين في العالم. سمعت؟ ساعدوك نوروهم احنا الشرفاء كيفاش عاملين. يلا السلام عليكم. المهم خلوني نعطي الواحد تو على وجهه. يلا السلام عليكم.